هون؟ مين هون؟ اتركني حرامي، اتركني حرامي، حرامي، يا ويلي حرامي. لك قوموا في حرامي فات على البيت، حرامي حرامي؟ حرامي. شو وين حرامي؟ لك قوموا قوموا في حرامي. شو في؟ شو في؟ شو هالصوت؟ أنا جاي جاي. قولي كانت مين شفتي؟ شو في؟ شو صار معكم؟ شو في؟ شو في؟ خير خير خير، شو في؟ حرامي حرامي. شو صاير؟ شو عم يصير؟ الحرامي وينه؟ أنا بدي أذبحه للحرامي. وينه الحرامي؟ وينه؟ ما بعرف، فات على غرفتي هلا وكان واقع فوقي. معقول؟ أكيد هو حرامي، بس ما بعرف شو بده. دوروا عليه. وين؟ شو في؟ وينه؟ طيب معقول شو الحكي هذا؟ شو يا أولاد انتم شو عم تستنوا؟ دقوا للشرطة فورا، يلا بسرعة. ايه لازم. ايه أحسن شيء هيك. مرت عمي؟ هلا يا ترى الحرامي كان نحيف ولا سمين؟ عم تمزح. هاد هو. ما تخيلت الزاوية. شوريا. شوريا. مرة تانية انتبه كتير منيح وين بتكون نايمة مرتك قبل ما تفوت على أي غرفة بالليل، خلي هذا الحكي ببالك مشان ما تتبهدل من العيلة، بدل ما تحصل على حب زوجتك، لأنه الكل رح يضحكوا عليك. جميع حلقات هذا المسلسل متوفرة على وياك مجانا وبجودة عالية.